معقولة رجع المحتوى الهابط للتيك توك؟ شباب، قبل ما يبدأ هذا الفيديو حاب اقول لكم حسن صجمة طلع من السجن، وسعلوسة اللي هو قدوة هم طلع من السجن. يعني ان شاء الله المحتوى منه وهيجي راح يصير ايجابي وراح يصير محتوى قوي بالتيك توك. السلام عليكم، يا هلا والله بالشباب. شباب، اليوم هذا الفيديو حبيت اسوي عن محتوى التيك توك. انا قاعد اشوف محتوى التيك توك من بدت حملة المحتوى الهابط واللي جاي بدا يتعدل المحتوى. قاعدين تلاحظون فيديوهات مو زينة. اليوم انا راح ادخل على التيك توك وياكم ونشوف الفيديوهات اللي تطلع على التيك توك والاشخاص اللي كانوا يسوون محتوى شنو تغير لو بقوا على محتواهم. كلهم ذولا اللي مسجونين بمحتوى الهابط طلعوا، بلكت الله لان محتواهم متغير وصاير ايجابي، لان صار عندهم جمهور كبير وهاي الاطفال بدأت تتاثر بيهم واكيد لهم محبين. انتم لا تصدقون ذولا ما عندهم محبين. يلا مو هذا موضوعنا، خلينا نشوف محتواهم تغير لو بعده. شباب، هذا الفيديو سواه قدوة اول ما طلع من السجن اللي هو متلقب بسعلوسة. خلينا نشوفه محتوى ايجابي لو بعده هابط، خلينا نشوف. اروح اسال اخويا اشوفه يحبني ولا ما. يلا، اخ، راسي مصدع تصديعه. اريد اسالك سؤال انا في راسك هسه. تفضل حبيبي. انت تحب من؟ والله احب سعد وعماد وكرار. خلصنا خلصنا، ما عندنا وقت، والله وقت ما عندنا. خلصنا، فدوى اروح لك، مو انا احبنك والله من محبينك. خلصنا، يعني عددت اسماء البيت كلهم. ادري بيك انت قاعد تعدد باسماء اخوانك لان تريد توصل لنا فكره. يلا كمل كمل. ونبيل. اي، بعد؟ هذا عددهم كلهم، اشو انا ما ذكرني ليش؟ وهذول اللي عددت لك اياهم كلهم صار له ربع ساعه، ال70 واحد كلهم احبهم. هو ما يدري بي احبه اكثر واحد، بس ما اريد اقول له. تاليها طلعت ما تحبني، مع الاسف عليك. يلا في امان الله. اوه، لا لا والله تاثرت، يعني ما ادري شلون تاثرت. تاثرت مو بالقصه، تاثرت الفكرة ما وصلتني، يعني ما ادري انا غبي. يا شباب، فدوه كتبوا لي الفكرة من هذا الفيديو شنو، انا يجوز غبي. كتبوا لي شنو الفكره، ورجاء انت لا تشوف الفيديو يعني سعلوسه او قدوة، فدوه اروح لك اكتب لي شنو فكرة هذا الفيديو. ما ادري واقع حال، رسالة للعوائل، ما اعرف يعني شنو الفكرة، والله ما لحد هسه ما فاهمها. يلا يلا، تحياتي لك وخلينا نشوف المشاهير الثانيين. شباب، هذا علوش، علوش مشهور على التيك توك بيوميات علوش اسم حسابه. هذا سويت الاعلان هسه مجاني، يلا روحوا تابعوه، خلوا له متابعه. خلينا نشوف شنو محتواه. انا علوش هنا جبت معون تتي هذا وانا عطيته، انا بجلد اول عاشوده مربع عطيته. شنو عطيته؟ عطيته لو حطيته؟ عطيته، okay. هاي شباب، طبعا الولد ما احب اتنمر ولا شيء، يعني لسانه لهجته، يعني حرف عنده ما هو، اعتقد حرف الاح ما هو عنده، هو حرف الاح. هل يقول عطيته؟ يعني ما يقول حطيته. يلا كمل. انا بشرت الثانية بالله عطيته، انا بشرت اول جبنة عطيته، انا العشيرة الثانية جبتها عطيته، جبت الأوبسة عطيته. سأمتم العافية لايتم متابعة لاستمر بيومياتي. والله تحياتي لك، وودي تستمر بيومياتك وتكمل، وان شاء الله نشوفك باعلى المراتب. بس يا ريت يا ريت من عندك بعد ما تقول عطيته، يعني بس قول جبت عسل وهيك احنا قاعدين نشوفك حطيته، قاعدين نشوف انت بعد ليش تقول عطيته عطيته واحنا ندري هاي الكلمة ما تقولها انت صح. يعني بس بالبداية قول عطيته وايد دور احنا نفهم. خوش، خلينا نشوف بعد الى مقطع ثاني، بس لا يقولها ما عطيته. انا علوش هنا جبت تيلي طباب عطيته، انه راح اجيب طماطة شوي عطيته. هسه انا قلت حرف الاح ما هو عده، هسه طلع حتى الاك، الاك ما هو عندك. وينه؟ يقول طباب بدل ما يقول كباب. والله اعتقد هذا الولد يا شباب قاعد يمثل، يعني انا قاعد اعتقد، يعني هذا حسب رايي، ما ادري رايي وانا حر بي، اعتقد هذا قاعد يمثل يسوي روحه هيك يسولف، لان الاح ما هو والاك بعد فترة تلقونهن موجودات عنده. راح اجيب طش بطاسة عطيته، انه راح اجيب بطل سوداء عطيته اول واحد، راح اجيب الثاني البطل عطيته طول رايتم بتا. لا تقول عطيته، احنا قاعدين نشوفك حطيته، قاعدين نشوفك حطيته، بعد ليش؟ يلا كمل. على نوب جبت اوبس عطيته. سامتم العافية لايتم متابعة لاستمر بيومياتي. والله يا ريت تكمل بيومياتك، وانا اول الداعمين لك، وربي يوفقك ان شاء الله. بس اتمنى من عندك طلب بالخوة، بعد ما تقول اطيته. الشاقة وياك، يا ريت من عندك تفتح لك قناة على اليوتيوب وتسميها يوميات علوش وتقدم بيها طبخ، لان اكو ناس هواي محبين للطبخ وتسوي اكلات عراقية واكلات مثلا غربية من غير دولة تجيبها، وهيجي تتطور قناتك ويا الايام، تقوم تصور فلوكات وهيجي يصير عندك محتوى قوي. اذا بقيت على التيك توك راح تفشل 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 على التيك توك. ليش؟ لان هو التيك توك فاشل اساسا، برنامج فاشل. من تسوي محتوى واقع وايجابي ينزل. يا ريت من عندك تفتح لك قناة على اليوتيوب وتكمل بيها، وان شاء الله نشوفك باعلى المراتب. محتواك حلو، ما قاعد تسوي شيء تافه اكل. انا ليش دبقت على الموضوع؟ ليش دبقت؟ ويا شباب، ويانا ثالث واحد صانع محتوى وهو شيفان. شيفان اللي ماخذ الاول بالتيك توك، ما نعرف شنو محتواه لحد الان. يوم يطلع دجاجات، ما اريد اسولف عليه، خلينا نشوفه وبعدين نسولف. لك شنو العلاقة؟ ويلي، شنو هذا البيه؟ خل ركض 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 ركض. وين شيفان؟ شيفان، تعال تحك شيفان. شيفان. شاكو. هذا فيلم هندي، فيلم هندي. شيفان قاعد يفتر بالحوش صدفة، وهذا جاب له العلاقة، ما ادري وين لقاها، بيها لغم ما ادري شنو. خلينا نشوف العلاقة. انا اريد الرسالة من الفيديو، اهم شيء. اريد ابيعها قناع. والله. قناع هاي. هاي. قناع. قناع اريد ابيعها، قناع البزون، لك حاول. تنباع هاي؟ ايه. هذا قناع مال بزون؟ لا ابوي، مو مال بزون، هذا مال ارنب، ارنب هذا. انت شنو السالفة؟ شيء اكيد تنباع، خل البسه. اوف. شنو هاي؟ قناع بالله، ارنب. ويلي، بزون وارنب هاي. ارنب ارنب. اكو شغله غلط بيهم، والله العظيم انا دوم الاحظها، يصورون الفيديو ويمنتجونه وبعدين يقعدون يسولفون. يا اخي صوروا وانتم هناك تسولفون، لمن تقعدون يم الموبايل وواحد يسولف هيجي وواحد يطلع هيجي؟ يلا يلا، خلينا نسمع وبعدين نحكم. يا ابوي، لك عليها. شو البسها والله. شو خل تشوف البسها حلو والله؟ عليك. خل البسها لك عاش. بس ظاهر بعد رجل، وين رجلها الاخرى؟ ما ادري، انا لقيت بس هو هذا. بعد قندره مالتها. يلا يلا هلا. والله انا المصدوم من عنده، يعني شيء طبيعي هذا التيك توك يشوف هيك بمحتوى شيء طبيعي، بس المصدوم من عنده المقطع ما بي فكره. يا اخي اعطيني الفكره وين بالمقطع؟ ما ادري، لقى له علاقه مشموره بباب الحوش وجاباها وهيجي وقناع وقناع مال بزون مال ارنب، وبعدين راح يدور بعد علاليك. شنو هاي؟ احلام العصر والله. تقول يعني واحد يتحلم وحلم هم مو قوي. تحياتي لك شيفان، بس يعني يا ريت تغير هذا محتواك والله العظيم، لان محتواك لا بي رساله وما ادري شنو. شلون مقتنع بيه انت؟ ما ادري. انا اقول لك ليش انت مقتنع بمحتواك، مقتنع بيه لان يجيب مشاهدات وياك، فانت شخص تفتح بثوث تدور مشاهدات. كلمة تدور مشاهدات مو معناتها زغرك بيها، بس هذا واقع حال. خلينا نشوف بعد مقطع الشيفان. الله ظاهر شيفان. اكو. خوش مسواق مستوق والله. بالعافية. تفاح. بالعافية. اللضيم. ظاهر احزر ايش جايب لك بالعلاقه. طاقية. لا. شنو؟ احزر انت. جوارب. والله ما يسولفون، قاعدين يكذبون، ما يسولفون. شلون هسه واحد يصور له فيديو بالموبايل وبعدين يقعد يم الموبايل ويقوم يسولف هيجي؟ يا اخي حتى حلقه ما يتحرك. هسه على بالكذب سووا روحك هيك الحلقه يتحرك على اساس. ما ادري الفكره شنو، خلينا نشوفها. نعال. لك عاش لك عاش، هسه هذا جبت افلخ لك بيه، امشي بيه. نعال. 200، لك عاش عاش عاش. روح ركض روح ركض، شوف شلونه بالله. إيه، جايب لاخوه نعال. إيه، ما بيها شيء، إيه، ما بيها شيء، عائله بيته وجايب لاخوه نعال، بس ليش يصور؟ ما ادري. خلينا نكمل. شلونه بالركض؟ مريح، يمشي يمشي. قام. يقول له النعال شلونه بالركض، هذا يقول له يمشي يمشي. ما ادري النعال يعني هو له محرك شيء يعني، ما ادري. انا قمت اخبط ماي ودهن، يعني هو نعال، هو ترى نعال لا يتحرك ولا يمشي، ما ادري. يعني اعتقد هم كوميديا. مو خوش نعال، ضيم. تستاهل النعال، تستاهل النعال يا ظاهر. شو ما اعطيني دجاج، اعطيني دجاجه. دهاك الدجاجة، احنا على والله. جبناها غير تاكل. والله لا عندي خلق اكمل مقطع شيفان ولا هاي، كل خلق ما عندي. يا اخي ما ادري شنو محتواه، والله العظيم ما ادري شنو، يعني يجيب هنا يحط هنا، شنو السالفه؟ طبعا شباب، انا بعد ما اقدر اكمل والله العظيم، اذا ابقى ويا ذول الشباب دقيقتين راح اصير مو هابط، اصير خابط ويطلع كلام من عنده مو زين. هذا واقع حال، لان شوفت عينكم والله العظيم. انتم هم خليكم وياي، هذا يحكي شكل، هذا يحكي شكل، ما ادري الفكره وين. فيا شباب، ما دام التيك توك موجود بالعراق معناتها المحتوى الهابط موجود بالعراق. اذا حبيتوا هاي السلسله اسوي لكم بعد فيديو، خلوا لي لايك واشتراك. وياكم اخوكم مرتضى عطله. يلا يا حبايب قلبي، مشكورين على المشاهده، في امان الله. I've been cooking up hits. I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet I next don't to give me. a fuck what you say.